بوجهة نظرك الحب حلو، شيء ايجابي؟ زين. لو مؤذي؟ حلو من انت تحبين شخص وتنجمعون سوا، ومو حلو يعني يكون مؤذي من يعني يصير افراق او يصير القسمة او هاي الامور. بالشارع كنت لاقاني حجي وقال شو تحكي ويا روحك، مختنق حسيت، تعبان وملامح وجهك مبينات، وترى مرتي انصحتك وانت ما انداريت. قلت له اعذرني ابويا ومو قصد والله، كنت ما اشوف كل شي بدربي من مريت، وترى هذا الطريق اللي هسه صدفة وياك قبل سنتين كنت بهالفرع غنيت. الله. قال لي اعذرني، قال لي احكي لي ابويا، احكي لي صاير شي. قال لي احكي لي، بس ما طولت وبكيت، ما سولفت كل شي وطاحن الدمعات مثل ما طاح قلبي بطيحة الشكليت. قال لي تدخن بهالكثرة هم مو زين، كنت محتاج حلقة بيدي مو باكيت. قال لي مشينا وصلك بيتكم ترتاح، واصل مرحلة ما اريد ارد للبيت، واصل مرحلة ما اريد اشوف الناس، وامس جرحوني بس ما هددت، هديت ردت امشي ولزمني وقال لي بس لحظات، آسف من فضولي بجرحك تماديت، لا تتأسف. قلت له جروحي متعودات، ومن بكيت يمك بالبكر ارتاحيت، أنا كذاب بس بشغلة ويا الناس، ايش قد كذبت لما كنت أقول نسيت، أكو رب اللي ينسيني ودمعتي تروح، وامس حاكيته عن نسيان من صليت، لا تتوقعني بايق لو كنت مطلوب، وحقك كل شي ما سويت بس حبيت. الله. سلام.